السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. لقاكم هاد la vidéo في صحة جيدة مع بعد الغياب طويلة، واليوم رجعت معكم ان شاء الله بفيديو جديد. بغيت ن partager معكم هاد بانكيك اللي كيجي ساهل وغير مكلف ابدا، تقدري تحضري غير ب5 دقائق. بقاو معايا وتشوفوا طريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. نمروا طريقه التحضير. Alors عندي هنايا جوج كؤوس ديال العلبة ديال الحليب، وعندي جوج ديال ال sachets فانيلا، و4 ملاعق ديال السكر، وعندي 250 غرام ديال الطحين، وطبعا نص كاس ديال زيت نباتيه. وعندي هنايا واحد الياغورت، اي ياغورت كتفضلوا نتوما عملوه. انا ابنات ما كنعملش البيض، نتوما الا تبغيو تضيفوا البيض زعما ضيفوا جوج بيضات. انا عندي l'allergie منو، c'est pour ça ما غنعملوش. وصافي، غير هيدا كيجي بنين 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 احسن من البيض. وصافي البنات، غادي نضيف داك السكر وغادي نضيف له الزيت، وضفت فانيلا، و après غادي نضيف جوج كؤوس ديال الحليب وغادي نخلط مزيان ونتلاقى معكم. وبالنسبة لهنا البنات، علاش عملتو في Moulinex؟ باش تجيكم القضية سهلة وسريعة دغيا. Alors غادي نضيف هذا الياغورت هذا، غادي اي ياغورت عندكم متوفر تقدروا تضيفوه، انا ضفتو ديال ال fraise. Alors غادي نخلط عاوتاني، نحرك جيدا وصافي. après غادي نبقى نضيف الدقيق ديالي، déjà كنت غربلته، غادي نضيفو تدريجيا تنسالي الكمية اللي عندي ونرجع معكم. Et voilà، هنايا من بعد ما سالا التخليط ديالي، alors غادي نشبر هاد ال moule هذا، غادي نخوي فيه الخليط ديالي. هذا هو القوام البنات اللي خاصكم تحصلوا عليه باش ينجح معكم بانكيك ديالكم. ودابا déjà كانت عندي مقلاة على فوق النار كانت كتسخن، ودابا غادي نضيفو شوية بشوية. صافي البنات، غادي نستمر هيدا تنسالي الكمية اللي عندي كاملة ونرجع معكم ان شاء الله. صراحة غير مكلف وكيتوجد دغيا. وصافي البنات، من بعد هنايا من بعد ما طاب لي من التحت غادي نحاول نقلبو كامل، وصافي نستمر هيدا تنسالي الكمية اللي عندي ان شاء الله ونرجع معكم. بالنسبة لهنا البنات، من بعد ما ساليت الكمية اللي عندي كاملة، alors عندي هنايا confiture باش ما كتفضلوا نتوما. انا عندي confiture هنايا، ولا تبغيو تعملوا الشوكولات او لا اي حاجة كتفضلوها. Alors انا عملته بطريقتي كيفاش كيعجبني، وصراحة كنصحكم بها، صراحة vraiment كيجي مزيون. Alors انا عملته ب confiture ديال la fraise، و après عملت عليه شوية ديال اللوز cassé، وصافي غادي نستمر هيدا تنسالي. Vraiment البنات غادي يعجبكم، والله حق الله راه ساهل، شفتوا معايا غير مكلف. كنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم وتشجعوني وتدعموني اكثر. اللي باقي ما مشتركش في القناة يشترك، باش ان شاء الله يا ربي يوصلك كل جديد. وخليتكم على خير وبخير ان شاء الله، الى فيديو قادم.